السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أجمل تحية من بحر اسكندرية وقناة هوانا اسكندراني. لو عايزين تبقوا معانا في كل لحظة حلوة وفي كل تجربة حلوة، يا ريت لايك للفيديو واشتراك بالقناة علشان يوصل لكم كل جديد من قناة هوانا اسكندراني. معاكم النهاردة في تجربة حلوة إن شاء الله. هنعمل تجربة مع بعضنا لإزالة الدهون، سواء بقى دهون في منطقة البطن أو في أي جزء من أجزاء الجسم، دهون الشرايين، دهون الكبد، الدهون الموجودة في الجسم بصفة عامة. النهاردة أنا معايا شاي أخضر، معايا كركم، ومعايا زيت زيتون. الأول هتكلم على الشاي الأخضر. قبل ما أقول لكم الطريقة لازم نعرف فوائد كل حاجة من اللي أنا قلت عليها ديت، الفايدة بتاعتها، وبعد كده هنقول طريقة الاستخدام. تمام. الأول الشاي الأخضر ده مضاد قوي للأكسدة. يعني إيه مضاد للأكسدة؟ يعني بينقي الجسم من السموم. تمام. بنظف الجسم من كل السموم اللي فيه، وبيساعد على حرق الدهون. تمام. فالشاي الأخضر مهم جدا جدا جدا. ده الشاي الأخضر. هاجي للكركم. الكركم برضو بينقي أعضاء الجسم وبيحرق الدهون، وخاصة دهون البطن، خاصة دهون البطن. زائد ان الكركم بيحل مشكلات الجهاز الهضمي. طبعا احنا عارفين كل مشاكل الجهاز الهضمي، وان المعدة هي بيت الداء، والكركم بينقي وبينظف الجهاز الهضمي، وهو مضاد قوي للالتهاب. يعني اي حد عنده التهابات بياخد الكركم، فهو مضاد قوي للالتهاب، مضاد للأكسدة. وقلنا يعني ايه مضاد للأكسدة؟ يعني بينقي الجسم من السموم. منخل، بينخل السموم ويرميها بره الجسم. زائد ان الكركم لما بشربه بيديني شعور بالشبع، فبالتالي انا مش هاكل كتير. تمام. هاجي بقى عند النعمة الكبيرة اللي ربنا عطاها لنا، زيت الزيتون. زيت الزيتون برضو بيقلل الشعور بالجوع. خلاص، لما اخد زيت الزيتون بيقلل الشعور بالجوع. برضو بيساعد على حرق الدهون، بيحرق الدهون الموجودة في منطقة الشرايين. خلاص. بيسهل الهضم. تلاقي كده الهضم الدنيا حلوة، مفيش تقلصات، مفيش انتفاخ. بيساعد على الهضم بسهولة، وبيتخلص من الامساك. مفيش امساك بقى، ما انا مواظبة عليه، وهقول لكم الطريقة دلوقتي. فدلوقتي مش هيبقى عندي امساك، ومش هيبقى عندي تقلصات، ولا هحس بقى القولون شادد والقولون عصبي والافلام اللي احنا بنسمع عنها دي كلها. مع المواظبة على الوصفة ان شاء الله مفيش اي حاجة من كده خالص. طبعا هو برضو مضاد للأكسدة قوي جدا، زي الشاي الأخضر وزي الكركم. اللي أنا دلوقتي عندي 3 مضادات أكسدة، وال3 نعمة من الله سبحانه وتعالى. هناخد أول طريقة. ماشي. هعملها دلوقتي. أجي معايا كوباية فاضية. وأهم حاجة بقى في الوصفة بتاعتنا كويس إن إحنا غلينا مية وهسيبها لمدة 10 دقايق. طب ليه انا هسيبها لمده 10 دقايق؟ لان انا لو حطيت الميه بتغلي وحطيت الوصفه بتاعتي عليها، هتقتل المكونات اللي بتساعد على حرق الدهون وعلى مضادات الاكسده الموجوده في الكركم او في زيت الزيتون او في الشاي الاخضر. فبالتالي انا بغلي الميه واسيبها 10 دقايق. عشان كده انا بديت اتكلم معاكم في الاول لغايه ما ال10 دقايق تمر والميه تهدى. الوصفة دي الأولانية دي وصفة الصباح. أنا أول ما أصحى من النوم الصبح هعمل إيه؟ هفرد كوباية مية كده، بسم الله الرحمن الرحيم، وهجيب زيت الزيتون، واخد معلقة كده وافردها في المية واشربها.
واشربها. لو حد عايز يحط معلقه عسل نحل يحط، مش عايز براحته. ده المشروب ده على الريق الصبح، ده مشروب ايه؟ الريق كل يوم الصبح. مفيش امساك، مفيش تقلصات، هحس بنشاط، هحس بحيويه. احنا ما قلناش حاجه مهمه جدا لزيت الزيتون، ده هيرطب لي الجلد، مفيش جفاف، هلاقي البشره فيها صفاء، فيها نضاره. ماشي. هيعمل ايه كمان زيت الزيتون؟ هيقوي الشعر، مفيش تساقط. خلاص. يعني كمان زيت الزيتون ده يعني مضاد للاكتئاب، بيحسن المزاج. ماشي. بيمنع ارتفاع الكوليسترول. شايفين الفوائد؟ فوائد لا تعد ولا تحصى. فسبحان الخالق العظيم. خلاص. يبقى ده مشروب الصباح. ماشي. الميه ومعلقه زيت الزيتون، مفيش امساك، بشره صافيه، جلد ناعم، ومزاج عالي العال. هنيجي عند المشروب التاني. ده المشروب التاني بقى هيتشرب كام مرة؟ 3 مرات في اليوم. 3 مرات في اليوم قبل الاكل. كويس. وبرده المية لازم تكون غلت وسايبها بره 10 دقايق. تمام. بسم الله الرحمن الرحيم. فرغنا المية اهي، وانا احط باكت الشاي الاخضر اهو. وهبتدي اخد بقى، افتح الكركم هنا واخد ربع معلقه اهي، ربع معلقه كركم واحطها مع الشاي كده. هقلب كده. بقى انا دلوقتي عندي ايه؟ عندي مشروبين، مشروب الصباح ومشروب اللي بيتشرب 3 مرات قبل الاكل. تمام كده. انا هقضي على دهون البطن، هنضف الشرايين من الدهون، هقلل الكوليسترول، فبالتالي ان شاء الله الضغط عندنا هيكون مظبوط، وهتكون المعده سليمه. والمعده هي بيت الداء. نظفنا المعده كويس، طردنا السموم، خدنا مضادات الاكسده كلها موجوده عندي في الكوبايتين دول. اتمنى تكون الوصفه بتاعت النهارده عجبتكم، وان شاء الله تجربوها وتواظبوا عليها. وانا هبدا دلوقتي اخد الوصفه معاكم. هاخد الوصفه، هجرب الوصفتين. بسم الله الرحمن الرحيم. حلوه جميله، بتهدي الاعصاب. وده زيت الزيتون المفروض ده انا هشربه الصبح، بس انا برضو بجربه معاكم دلوقتي. بسم الله الرحمن الرحيم. فعلا احنا يا ريت نبطل شاي، نبطل قهوه والنسكافيه والحاجات المضره، وناخد الحاجات المفيده اللي هي هتخلينا بصحه وبسعاده. لان احنا عندنا زيت الزيتون مضاد للاكتئاب، وبتهيالي نص الشعب العربي عنده اكتئاب. فاحنا ان شاء الله مع مشروب الميه وزيت الزيتون على الريق الصبح مفيش حد هيبقى عنده اكتئاب، وان شاء الله كلنا نبقى بصحه وسلامه. اتمنى تكون الوصفات عجبتكم. ما تنسوش لايك وكومنت وشير، واشوفكم دايما على خير وقناه هوانا اسكندراني. الى اللقاء.